أهلا بيكم في قناتي تجربة إيمي. النهاردة كلامنا للناس اللي عايزة تعلي نسبة الحرق في الجسم. طبعا كلنا خارجين من شهر رمضان ووزننا زاد، فاحنا عايزين ناخد حاجة نشربها تظبط معانا الحرق شوية وتنزل معانا الدهون اللي احنا عملناها في شهر رمضان. تعالوا نشوف هنعمل ايه النهاردة مع بعض، وهقول لكم على فوائد المشروب ده، وكل مكوناته طبيعية وموجودة في البيت. نصلي على النبي ونبدأ بأول مكون معانا. أول حاجة معانا وهو الكمون، وهنجيب كمون حصى زي ما انتم شايفين كده، كلنا عارفين الكمون ده كمون حصى، معلقة كبيرة منه. طبعا فوائد الكمون لا تعد ولا تحصى. أول حاجة الكمون بيساعد على الهضم، وبيحفز الإنزيمات اللي موجودة على تحسين عملية الهضم، وبيعالج كمان أمراض القولون، وبيهدي المغص. ده غير ان هو بيساعد جدا في موضوع التخسيس. هنجيب المعلقة دي ونحطها في كوباية، وهنجيب مية بتغلي ونحطها على الكمون. ما ينفعش اغليه، يعني افضل الاعشاب بالذات اما هنستخدمها في مشروب نحط لها ميه مغليه ونغطيها شويه، عشان كده بناخد فوائدها اكتر. اما بنغطيها كلها طبعا زيوت طياره، فبنستفيد بيها اكتر ما نغليها على النار. هسيبه كده دقيقه واحده بس. طبعا قلبته شويه قبل ما اغطيه عشان نستفيد بالماده اللي فيه كويس جدا. هنسيبه كده مع نفسه عشان ناخد القيمه العاليه اللي موجوده فيه. ودلوقتي هنحضر حاجه تانية. هنجيب ليمونه، طبعا الليمون يعني فيتامين سي. هنحط الليمونه ونعصرها على الكوبايه اللي فيها الكمون. ده الكمون بتاعنا بعد ما سبته منقوع شويه في الميه اللي بتغلي وصفيته وشلت البذر بتاعه. دلوقتي بقى هزود عليهم الليمون. المشروب ده اقسم بالله عن تجربه شخصيه ليا ولصحابي بيجيب نتيجه منتهى الروعه والجمال في التخسيس، وبيساعد على الحرق، وبينزل دهون كتيره من الجسم، بالتحديد من البطن وبالارداف. بجد مجرب جدا، ومن لسان خبير التجميل وواحده شغاله في جيم، ان ده بيجيب نتيجه حلوه قوي. كده انا حطيت ليمونه كامله على الكوبايه اللي حطيت لها معلقه الكمون. دلوقتي بقى هنحليهم بمعلقه عسل. طبعا يا ريت بلاش سكر، طبعا العسل افيد بكتير. كده حطينا معلقه على الكمون والليمون. هنحط بقى المكون الرابع، وده يعتبر هو الجوكر وهو الاساس في الوصفه، وهو الحاجه الاساسيه اللي بتنزل الدهون وبتخسس وبتساعد على الحرق. والناس اللي بتعمل رجيم وماشيه على نظام غذائي او متابعه مع دكتور تخسيس هتتاكد ان انا الكلام بتاعي ده مظبوط وصح 100%. هنستخدم خل التفاح. طبعا خل التفاح ده يعتبر من اساسيات التخسيس. طبعا اللي ما يعرفش اهميه وفوائد خل التفاح يجيب ورقه وقلم كده ويكتب ورايا. خل التفاح بيساعد على التخسيس، وبيساعد على خفض مستوى السكر في الدم، مضاد حيوي طبيعي، بيمنع عسر الهضم، بيزيل انسداد الانف للناس اللي عندها برد او عندها احتقان، حلو جدا. حاجه تانية كمان بيساعد في التهاب الحلق، بيشفيه. لو حد مرهق واخد برضو بيفرق معاه جدا جدا. يعني عايزه اقول لكم ان خل التفاح ده كنز. احنا في مش محدش فينا واخد باله منه، لكن لا هو خرافه. واما نجيب خل التفاح نخلي بالنا من حاجه كويسه جدا، ان لازم يكون بالمنظر ده. شايفين؟ لو من فوق كده صافي كده شويه، وتلاقوا كده من تحت زي بذور كده او زي رواسب. ده الصح، ده الحلو، وده اللي بيكون كويس جدا. هنرجه عشان نستخدمه، عشان اخد الفوائد اللي فيه، وهاخد منه معلقه كبيره احطها على الخلطه بتاعتي. عايزه اقول لكم ده بيجيب من الاخر من احسن الحاجات اللي بتساعد على حرق الدهون وبتعالي نسبه الحرق في الجسم. بجد خل التفاح ده حقيقي، وده مجرب ومعروف جدا. طبعا غير فوائده التانية لحاجات تانية كتير، بس احنا بالنسبه لنا النهارده عايزين في وصفتنا حاجه تعلي الحرق. هنستخدم معلقه كبيره من خل التفاح ونحطها على المكون بتاعنا. شايفين؟ ده هو النوع الحلو اللي بيجيب نتيجه حلوه جدا. هي معلقه ونقلبها كويس كده. كده المشروب بتاعنا بقى جاهز. المشروب ده بنشربه ممكن على الريق للناس ما عندهاش مشاكل في المعده، اما الناس اللي عندها مشاكل في المعده يستحسن يتشرب في نص اليوم. لكن في الحالتين هيجيب معانا نتيجه حلوه قوي قوي. يعني نحاول نواظب في اليوم على كوبايه
حلو قوي كوبايه في اليوم، عشان برضو ما نعليش النسبه قوي بحيث تاذي جسمنا. هي تشرب مره في اليوم هتجيب نتيجه حلوه جدا جدا وبالشفا ان شاء الله. واللي ما جربش الوصفه دي خسران كتير قوي بجد. انا عن تجربه شخصيه بدات فعلا تنزل معايا في الوزن، وهتجربوها وتدعوا لي. اللي عجبه الفيديو واستفاد منه يا ريت لايك وشير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك عشان يوصل له كل جديد. ويا رب اكون فدتكم ولو بمعلومه بسيطه.